الله أكبر أعوذ بالله آمين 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 الدو فاسمع من مال الجمرد أنا أماتهم حكيميت مثلا أماتهم أنا دمولتونيال أنا دمولتونيال بوها بستاتي توادع الساقونة سيترا سمع أي وين እንግዳ ቁጭ ብሎ እንደዚህ ጥሩ ማረው ምን ተፈጠረ የፈሳች አንተ ደግሞ ስራቴስ ሽራማት ሊሆን ይችላል አረ ዝም ብሎ ነው ይሄ እሺ እሺ ምትለው አጣህ እንዴ አንተ እሺ እሺ አረ ወደዛ ሂድ አንተ ብትባል ደስ ይላል ሴት ልጅ ተኝታ እንደዚህ እንትና ሴት ልጅ ተኝታ ተለይታ አይባልም እንደዚህ እሺ እሺ الناس يدور لي آمين ماني آمين بالله آمين من بالله آمين آمين تعزاج الله يرجع آمين آمين واناو تعزاج النات يا بات آمين يتشجر أوز كم ما تقول شو سوي آمين كله متمنى ونقدر كله بجه الله يرجع آمين يا الله آمين يا ربي آمين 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 الله يرجع آمين يا عزيز بيج الله يرجع آمين يا ربي آمين يا الله آمين ونجلاتني مرا آمين آمين يا الله آمين ونجلينا ونجلاتني مرا آمين يا الله آمين يا ربي يا آمين لسوم نمتش الله يرجع آمين يا الله آمين وربيت حق الله يطبقك آمين يا ربي آمين سفاك يطبقك آمين يا الله آمين اللهم صل الله